الحاجه اللي اثناء الشراء بتاعتنا، اول حاجه هل الموقع بتاعي سهل؟ ما هو سهل هنا معناه سهل في الدخول، سهل في ان هو الناس تلاقي البرودكت بتاعتها، سهل في ان الكاتيجوري متصنفه، انا لو عايز رجالي الاقي رجالي، سهل كمان وحاجه مهمه جدا بتفرق، سهل جدا في الفلتر. احنا كنا شغالين على ويب سايت، يعني مش هينفع اقول اسمه، بس كنا شغالين على ويب سايت كنا بنبيع، ولكن جربنا ان احنا نحسن اداء الفلتر بناء على حد قال لنا الفلتر مزعج جدا، ان هو مثلا عايز يجيب من الارخص للاغلى او من الاغلى للارخص، الموضوع ما كانش بيظبط معاه. لما بس ظبطنا الفلتر كان في زياده في المبيعات ملحوظه، يعني بتركايه بسيطه جدا تكنيكال. الحاجه الثانيه، هل المنتج واضح؟ واضح هنا شامل حاجتين، واضح كوصف كديسكريبشن، ولا واضح كصوره، الصوره بتاعته موجوده على الخلفيه بيضه كده وخلاص، ولا موجوده صوره حقيقيه ومنها مثلا صوره متصوره لايف ستايل، يعني حاجه ملموسه كده متصوره مثلا حد بيستخدمها، غير الصور بتاعه الاستوديو اللي بتبقى خلفيه بيضه. فهل البرودكت مبين ده وده ولا لا؟ ده هنا معنى الوضوح. والحته بتاعه الديسكريبشن هنتكلم عنها في المستقبل، وهتلاقوا في اللينك اللي تحت اصلا في تمبلت كده لتقريبا اكتر 15 وصف او طريقه توصف بيها البرودكت بتاعتك في اللاندنج بيج. بعد كده طريقه الدفع سهله. طريقه الدفع سهله يعني هل هو مجرد لما بيوصل للتشيك اوت او بيبدا خلاص حطها في الكارت ووصل الصفحه بتاعه التشيك اوت اللي هو هيدفع، هل الموضوع ماشي بسلاسه وسهوله ولا لا؟ والموضوع ده كان في ماتريكس كنا اتكلمنا عنه على انستجرام، بتروحوا بصوا عليه يعني بصه، كنا بنتكلم عن ازاي انت بتقيس الحته دي وبتعرف هل الناس فعلا حاسه بسهوله في الدفع ولا لا. وطبعا هنا كل ما تضيف مميزات دفع اكتر كل الموضوع بيكون جايب معاك باذن الله نتيجه. حاليا طبعا لو انت في مصر فاعتقد ان انت ممكن تضيف الويب سايت بتاعك او تشترك مع خدمه بيمنت جيت واي يكون فيها موضوع الابل باي مثلا، الناس تدفع بثلاث تكات بس كده خلص الموضوع. بعد كده عندنا هل حد بيرد على استفسارات ولا لا. استفساراته دي شامله الايميل لو هو بعت ميل، وشامله كمان الايكونز الواتساب اللي بتبقى ظاهره على الويب سايت من تحت اللي انت يضغط عليها فيخش على طول في شات مع حد من سواء الاي اي بتاعك او يخش في الشات مع حد من المودريتور. فلازم يبقى عنده حد بيرد على الاستفسارات وبحد كويس. دي كلها اكسبيرينس او تجربه المستهلك في اثناء الشراء.